يبين لنا أهمية المسجد الأقصى وتقديسه، فليتفضل مشكورا. الحمد لله الذي نزل على عبده الفرقان ليكون للعالمين نذيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والذكر الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: مسجد الحرام، والمسجد الأقصى، ومسجدي هذا. رئيس الحفل المبجل والضيوف الكرام والعلماء الأجلاء، إني أريد أن أتحدث أمامكم في هذه الحفلة المباركة الميمونة حول الموضوع المسجد الأقصى يناديكم. يا إخواني وزملائي، المسجد الأقصى بقعة مباركة، بقعة مشرفة، بقعة منورة، بقعة نيطت بها ذكريات نورانية، بقعة تتعتر منها نفحات إيمانية، نفحات دينية، نفحات ربانية، تتفتح بها الأزهار المتنوعة العطرة من الإيمان واليقين، بقعة مربوط بها تاريخنا المشرق، بقعة أسرى بها حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعرج إلى رفيقه الأعلى، فهناك تكلمه من وراء حجاب وشاهد المناظر الغيبية من الجنة والجحيم. هذا هو المسجد الأقصى الذي بناه نبينا الجليل سليمان لعبادة الله وحده، وهو الكعبة الأولى التي توجه إليها المسلمون في عبادتهم وصلواتهم إلى أمد مديد، حتى أمر نبينا الخاتم بالاستقبال من القبلة التي بناها إبراهيم خليل الله: فول وجهك شطر المسجد الحرام. لكن يا إخواني، هذه البقعة التي احتل عليها الغاشمون الظالمون، احتل عليها الباغون الكافرون، احتل عليها الذين غضب الله عليهم من القردة الخاسئين. يا إخواني، الأرض المقدسة اليوم وبلدها العريق المجيد احتلت عليها إسرائيل غاشمة ظالمة، غاشمة جائرة، وإنها تبذل قصارى جهودها لهتك التقدس من المسجد الأقصى. إنها تدس دسائس عميقة لإعادة الهيكل السليماني. إنها تؤامر مؤامرات خطرة لهدم الكعبة المقدسة الأولى، فتحفر حفرات عميقة حولها لتزلزل أركانها من أصلها. إنها تدبر مخططات دنسة فتقيم فيها محافل الرقص والغنى، وتفتح أبوابها للعاريات الفاحشات، فتجول فيها باديات عن نهورهن وسيقانهن متنزهات كأنهن يتفرجن في مقام الخلاعة والفجور. والحكومة الإسرائيلية الغاصبة والقوات اليهودية تمهد السبل لإهانة تقدسها وإبادة وقارها الشامخ العالي. وهذا هو أكبر شغل لها وأعظم هدف لها. والحكومة الإسرائيلية اللئيمة متأسسة من أول يومها لتحقيق هذا الغرض المشؤوم. إنها بدون مبالاة بالقوانين العالمية والشرائط الدينية والحقوق الإنسانية تسفك دماء الأبرياء الفلسطينيين من الرجال والنساء والشبان والشيوخ والأطفال المعصومين.
لتنزع هذه الأرض المقدسة من مواطنيها الحقيقيين وتحل عليها ظلما وجورا، ويكون لها اليسر من القبض على المسجد الأقصى وبناء هيكل سليمان. إنها تدبر هذه المؤامرات الشنيعة الظالمة وتخريبات الحيوانية أمام الأعلام العالمية والمنظمات من الحقوق الإنسانية، فإنها تشاهد تفرجا وتمسحا أيضا لأنهم كانوا أحلاف إسرائيل ظاهرا وباطنا. فيا إخواني، هذا المسجد الأقصى وأرضه المقدسة تناديكم بأرفع صوتها بل بأجهر صوتها فيقول: أين العلماء الغيورون؟ أين الشبان المسلمون؟ أين حارس الحرم المقدس؟ أين الأصحاب المحمديون؟ أين متبعو صلاح الدين الأيوبي الذين جاهدوا مجاهدة عظيمة، الذين ضحوا نفوسهم الغالية، الذين يتموا أولادهم وأرملوا نساءهم، الذين ثبتوا ولم يتزلزلوا، الذين تحرروا عن المادية وبلائها وزخارفها وخداعها ولم يتأثروا بزينتها وبريقها، الذين ولدوا لمقصد عظيم وهدف نبيل، وهو إعلاء كلمة الله شرقا وغربا ونشر الدين من أقصى العالم إلى أقصاه. فيا إخواني، أنتم أخلاف هذه الجماعة الباهرة، أنتم وارث الأسلاف الغيورين الذين أخذ مضاجعهم وهن الشريعة وشعائرها، فكيف تشاهدون هذه الإهانات بأعين رؤوسكم وتنامون نوما سباتا نوما عميقا ولا تتدفق فيكم الحماسة والغيرة؟ وفي الأخير ندعو الله أن يوفقنا للمقابلة العظيمة والجهاد في سبيله لتعلو كلمته على المعمورة كلها ونسعد في الدارين، وما توفيق إلا بالله. ما شاء الله.